يا تحفونة ويا تحفون. انت هي ولا هو ولا شكون؟ متهبلنيش يا حبي تعرفني مجنون. يا عندك ساعة en attente في التليفون. شيكي بيكا شيكي بوكو شيكي بيكي ديكي ديكي، أنت اليوم لست صديقي. فيقي فيقي يا شفيقي فيقي فيقي، أنت لست كالطير الحر الطليقي. شد صحيح ورد بالك من اللعبة تطيح. نحبك راجل وما تكونش كبش نطيح، والأيام مش كيف البريمة في الريح. هاو جا باش يربح يا اخي صار له بوربيح. مليون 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 مليون. يبرا صحة شريبتكم ورمضانكم مبروك وشقيتوا فطاركم وبشفاء ليكم. يدك بس انت دقيقة بمليون هي ال caméra cachée اللي تربح الفلوس. هي ما تربح فلوس، يدك بس هي تليفونك. برا تفرجوا برا، ايش بيك تخزر انت صاحبي؟ برا. مرحبا بالفتيات. حلقة اليوم فما طفلة جات للطاولة. أنا نتمنى على شكون تلوج الساعة؟ أنا يا سيد قبل نمشي له في ساعة يتلوج apparemment. أنا نتمنى تمشي معانا في الخط وهكاك نخرجوا 10 ملايين بسهولة. مرحبا. Jus de fraise. الله يبارك. اسمعني يا أختي، تحب تاخذ 10 ملايين مع jus de fraise؟ كيفاه؟ تحب تاخذ 10 ملايين مع jus de fraise؟ بالطبيعة. بالرسمي معناتها. اي بالطبيعة، فما شكون باش يقول لا على 10 ملايين؟ فرحتك. اش باش تعمل بيهم قول 10 ملايين بالله كنت اخويا؟ شنو باش تعمل بيهم؟ اي هما sûr معناها باش تعمل sûr. ليش مصدق؟ نعم باش نحرق بيهم. باش تحرق؟ نحرقوا مع بعضنا. نحرقوا مع بعضنا. صادق يا صادق يهديك. ما تخافش، عسلامة مرحبا. مش بيك خايفة، مرحبا بيك. تفضل ساعة باش نفسر لك. حكي لك على 10 ملايين ولا؟ باهي هذوما ال 10 ملايين. OK؟ Donc حكاية حقيقية، احنا قاعدين نصوروا جاب حدايا، قاعدين نصوروا فيك، احنا نصوروا في caméra cachée اسمها دقيقة بمليون. إذا تقبل باش تشارك في ال caméra cachée هذيا لازمك تتحمل 10 دقائق معنا. الساعة أنت متفاضية ولا الساعة وقابلة أنك تشارك ولا؟ اي قابلة. كمل أمين فسر لمتشاركتنا قوانين اللعبة. شكون باش تكلم؟ لازم عبد تعرفه، عبد من عائلتك، عبد من صحابك، أي شخص. هما صاحباتي جايين. وين جاي لهنا؟ جايين لهنا. شكون صاحباتك؟ برشا؟ ثلاثة بنات، شيماء ومروة. مروة. باهي تحبهم هما اللي نكلموهم ولا واحدة منهم؟ ولا تحسهم ما يحصلوش ولا يحصلوهم راه يحصلوا. صعيب علينا من تو كلامهم نقولهم ما غير. اعطيني شكون باش يجي مش شكون مش باش يجي. الوالد ساعد الحكاية؟ خوك ولا ابوك؟ هاي يختار ما لا لا خويا لا خويا لا. لا خوك لا خويا لا. علاش خوك؟ بيكلم بوك ساعة، كلم بوك ساعة اذا يقبل. اي اجا تو نحكي لك. تو نحكي لك باهي، تو نحكي لك اجا. هاي باهي، هاو تفجع هو من الاول. صاحبتك توا تعاود تكلمهم تقول لهم ما يجيوش باش ما يقصوش عليك، باهي؟ 10 دقائق لو كان بوك ما يقفش من الكرسي تنجم تربح 10 ملايين، راهم 10 ملايين توا في الوقت هذا ينجموا يعملوا حاجة. باهي؟ حاضرة؟ متشاركتنا شدت بلاصتها في انتظار بوها والفراء. شكون الفراء؟ هاتوا ونكتشفوا مع بعضنا. هو بوها وصل. اهلا وسهلا، اهلا بابا، مرحبا. اهلا وسهلا بابا. اقعد بحذايا قول له. لاباس عليك؟ اقعد بابا، لاباس عليك. وينك؟ والله هاني عندي حكاية حبيت نحكيها لك. عندي حكاية حبيت نحكيها لك، نعرف. عندي حكاية حبيت نحكيها لك. باهي اسمعني بابا، انا فما ما كبرت، ماك تعرف لي انا كبرت. باهي بابا اسمعني، ما شاء الله انا تعرف لي انا كبرت. انا اليوم حبيت نعرفك على الفراء. انا اليوم حبيت نعرفك على فراء. فراء؟ ايه. شكون فراء؟ قل له صديقي، قل له صديقي، قل له فراء صديقي. كرهب فراء صديقي يا بابا. مصدومة مسكينه، مش عارفه شكون الفرا وشكون يستنى فيها. قل له هذايا واحد حب يخطبني من الاخر. قل في الاشكال هذيا. باهي بابا، ما نحبش نخبي عليك، هذايا راه واحد حب يخطبني. يخطبك؟ احنا ناس محافظين وعندنا عائلة وعندنا كذا. ايه يا اخي، ايش قلت لك انا بابا؟ كي يجي للدار. شنو قلت لك انا؟ قلت لك شي يخطبني. ايه باش يخطبك يجي للدار شنو؟ ايه ما هو في القهوة حب يتعرف عليك، هو شد صحيح باش يتعرف عليك. ما هو حب يتعرف عليك يا بابا، هو شد صحيح باش يتعرف عليك في القهوة. شنو هو يخدم؟ يخدم برشا، خدم هو يا بابا في حياته راهو. بابا هو مع احنا تعرفنا على بعضنا وحكى لي على روحه وهو يخدم برشا خدم. يخدم في برشا خدم. طلعت الطفل. هيا حضر لي روحك، حضر لي روحك. هاو جايك الفران، هاو سل. فران وينك؟ انا بالحاج. ça va لاباس عليك؟ غرها. السلام عليكم. سلام. وينك عاج؟ مسكينه تصدمت فيه مسكينه. وينك يا المدام؟ هاني الحمد لله. عبدي بيك بابا. قل له يا اخي الفرا ماني حكيت لك عليه، قل له بابا. شبيك؟ بابا اش قولك فيه بابا؟ ها الفرا هذا المنظر، هذا المنظر تاع سارق، هذا نتاع قليل هذا واحد. يا خويا الناس بوجود. لا بابا علاش هكا تتهم فيه؟ والله محلاه، والله قلبه باهي. بابا ما تظلموش، والله قلبه باهي بابا. مش معقول شيء. باهي ما تمسش بوك من يده يتنحى لك مليون، رد بالك ما تمسوش من يده بوك يتنحى مليون، سيبه. يغزر منظر، يغزر كيس قاعدة وكسيجار وكيفاش يجبد فيه. احترم على القليل، احترم. أنا مش نحترم، قل له اقرب لها اقرب لها. الدخان قدامي. كيفاش؟ احترم شوية. نحيق الدخان قدامك؟ انت كيف وراك؟ شنو؟ احترم شوية. يا بابا قل له يا بابا بالليل فرا انا توا ذا عندي ايامات يحكي معايا، حبيت نعرفك عليه. يا بابا على سنة الله ورسوله راه. حبيت نعرفك عليه على سنة الله. وين تعرف عليه؟ تعرف عليه؟ يا بابا في الحلال يا بابا. انا حلال وانا حرام يا بنتي، هذا انت حلال ولا انت حرام هذا. يا ولدي جمعة من زمان وفى كل شيء راه. اسمع فيه ايش قال لك؟ يا بابا باهي اسأله شو يخدم يا بابا. يا بابا باهي اعطيه فرصة، اسأله شو يخدم يا بابا، اسأله شو يخدم. الله اعلم شو يخدم. شنو يخدم؟ اليوم في application مزاد داسيا دوكر للبيع بالمزاد العلني، الثمن الافتتاحي 4,400,000. باش تشارك في المزاد تدفع 10,000 participation، تتباع الآخر مزايد ما زاد عليه حد، واللي رسى عليه المزاد يخلصها على 5 سنين بدون تسبقة و sans intérêt. شارك في المزاد ربحك يتزاد. جمعة من زمان وفى كل شيء راه. اسمع فيه ايش قال لك؟ يا بابا باهي اسأله شو يخدم يا بابا. يا بابا باهي اعطيه فرصة، اسأله شو يخدم يا بابا، اسأله شو يخدم. الله اعلم شو يخدم. شنو يخدم؟ والله شوف يا حاج، تحب نعيط لك حاج؟ ما تعيط لي لا حاج لا حد شيء. ما نعيطلكش. عم محمد وفي الامان. برا عم محمد. محمد وفي الامان. والله عندي صحة البدن. ولاد حومتي معايا ولا بيأس، نخدم ديما نخدم ديما. ولاد حومتك تخدم؟ وديما نضرب. ولاد حومتك تخدم؟ ايه ولاد حومتي خدم فيهم. انت تخدم فيهم؟ اي. فاش تخدم فيهم بالضبط؟ ياك لا كل شيء بالحلال. لا لطف علينا بابا، شو يستك؟ يلا قل له يا بابا انا حبيت نعرفك عليه باش ناخذ من عندك الموافقة، خاطر سايب باش يجيب دارهم ويخطب. اللي تعرفني بيه يا بابا، انا حبيت نعرفك عليه باش ناخذ الموافقة من عندك. يغزر وجهه يا بنتي كيفاش يعمل. شنو وجهه؟ يا بابا الراجل هذا عنده الاعصاب ولا شبيه؟ شنو العبد هذا؟ راحوا معلم يا سيد. شنو شبيك تقهر لي؟ لاباس ما كيفاش عامل عركة مع الراجل؟ شنو الراجل؟ شنو شبيك انت؟ يتجبد يا ولدي ما تاخوش عليه. صلي على النبي. مهبول هذا يمكن ولا في منوب هذا. قل له يا فرا جبت لنا اليوم. فرا جبت لنا اليوم. من اسمه فرا، اسمه فرا. تفهم كل شيء. قال لك علاش عيطوا لي فرا؟ علاش حسب رايك؟ والله كي جيت نعرف راني قلت لك. دق عليها. لا ما ندقش عليها. دق عليها انت، دق عليها انت فيسع. هاك دقت عليها. هاي قول له جبت لنا اليوم، جبت لنا اليوم. اصبر بابا جبت لنا عاد اليوم، جبت لنا. يا ودي شمل. هاي نشوفوا الخزينة نتاع اليوم. شنو باش يجيب لك؟ يا lunettes، lunettes lunettes. لقيت carte bancaire. سارقها ال lunettes، سارقها. نطرها. وذاك calculatrice ليك انت يا حاج. calculatrice نعمل بها؟ باش تحسب امورك وباش ناخوها. تحسب بال calculatrice. تحسب وناخوها. تحسب، اش تحسب؟ طمع فيا، ما عندي شيء انا. فهمت يا سي فرا ولا شو اسمك؟ سي فرا هكا. نقص عليكم نمشي للتواليت. لا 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 ما تمشيش حتى بلاصة. بنتي فيسع ما تقطعش عايش بنتي راك وترتها. وين؟ شبيها اش فما؟ راني باش نبدا. اخرج بي، اخرج التواليت، اخرج التواليت، اخرج. كمل معاه، كمل معاه فرا، كمل معاه. قول له نتعرف على بعضنا يا حاج، خلينا من غير الطفلة. وخلينا نبداوها بشوية بالصلح خير ما تدخل فيها بوريا. شو مليح؟ اعطيني شبيها ترى؟ شو اعطيك؟ عندك دار؟ كمل معاه صادق. دار؟ عندك عائلة؟ ما عندي عائلة بالطبيعة، ما نجي هكا من فوق عائلتي وصحابي وجيراني وبالبوني. انت ايش تخدم عايش ولدي؟ شوف حاج، خدمتي حساسة برشا، نخدم بالليل فهمت؟ بالليل نطر سارق. ليه حتى نطر في النار؟ في النار نطر. تعمل لي هكا، تعمل لي تحب التواليت. دولاب شنو؟ شنو هو دولاب يا حاج؟ دولاب تخدم فيه. oui شنو؟ اش فما؟ شبيك؟ لا لا مش مشكلة مع ابوك، انت توا خذيت التحدي، مازالوا لك 5 دقائق، شو عندك 5 ملايين توا في رصيدك، علاش قصيت؟ لا ما يسالش، وسع بالك، شو احنا قاعدين اجا بحذاك، اذا كان تحب تكمل 10 دقائق، مازالوا لك 5 دقائق، عملت 5 مازالوا 5 دقائق، كمل، نعرف الحكاية ماهيش سهلة، احنا بعد تو نحكيو معاها، باهي؟ كمل للاخر، برا ارجع فيسع فيسع فيسع. لا انت ما تدخلش الحبس، انا ندخل الحبس. فهمت بابا؟ خليك positif يا حاج، راهو بشوية بالقوة باش ناخوها باش ناخوها. شبيك bandit انت سيادتك؟ شنو هي bandit؟ حسيب روحك bandit؟ شنو هي bandit؟ شنو تاخذها بالقوة؟ الحب جاي. انا قوي. قل له بابا اش عملت وين وصلت واي؟ انا حب وانا كلب. بابا اش عملت بابا؟ عجبك بابا؟ انا عجبني يا ولدي واحد منظر. يا بابا قل له تو انا السيد هذا راني عرفته ساي وقررت انا باش ناخذه، انا وافقت. نهار في الحبس ونهار في قل له انا قبلت ورضيت. انا باش تاخذه بابا اسمعني، انا شارك ال calculatrice. انا قبلت ورضيت فيسع. انا قبلت به بابا، انا قبلت به بابا، انا راضية به. صحيح مليون عجبني. انا قبلت به يا ولدي. شنو هي مليون؟ يا ولدي والله تنكسر لك وجهك. والله انا عادي راه. تضرب روحك، اضرب روحك. نضرب روحي راه. نكمل انا عليك. والله ما تجي، عندك بنيه صحيحه. ما تعرفنيش كي كنت في عليه. قداش عمرك يا اخي انت؟ قداش عمرك؟ قد يا عمري؟ يا عمري قد عمرك 10 مرات. 10 مرات بارك الله، معناتها جاب ربي جبت calculatrice، معناتها عمري. ترى حسب لنا، قول له يا فرا. حسب لنا، ترى حسب لنا. شنو يحسب لنا؟ تو جبت لك يا بابا. شنو اللي يحسب لنا؟ اليوم في application مزاد داسيا دوكر للبيع بالمزاد العلني، الثمن الافتتاحي 4,400,000. باش تشارك في المزاد تدفع 10,000 participation، تتباع على الآخر مزايد ما زاد عليه حد، واللي رسى عليه المزاد يخلصها على 5 سنين بدون تسبقة و sans intérêt. شارك في المزاد ربحك يتزاد. ترى حسب لنا، قول له يا فرا. حسب لنا، ترى حسب لنا. شنو يحسب لنا؟ تو جبت لك يا بابا. شنو اللي يحسب لنا ذا؟ رد بالك لا يقف بالكرسي. يلا مليون اخر فيسع. شبيك يا اخي؟ وانت حسايب روحك؟ كي منظر سارق هذا. سارق هذا. سارق نطار. نطار هذا. والله يقدرنيش يا سيدي. والله يقدر فيك. والله تو نعطيك. يا بابا ما نقدر لي خطيبي عايش. ايش تعمل؟ ايش تعمل؟ يا بابا قدر لي خطيبي. كي يرعش كي يرقص كي المراة. كعب اخرى شو كعب المراة؟ يرقص كيفاش يرقص كي المراة. قل له راني انا اخترته من 1000 راجل. بابا انا اخترته راني من 1000 راجل يا بابا. انا 1000 راجل ما اخترت لي كان المناظر المقلبه. يا بابا وين راجل؟ انا راجل، هذا راجل هذا. يخدم عليا. شنو؟ صادق جاوب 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 يا فرا جاوب. شبيك؟ والله يقدر فيك. اي ما تقدرنيش يا سيدي. انا ما نقدركش. وباش ناخوها باش ناخوها. ما تقدرنيش وما تاخوهاش. وباش ناخوها. ومازلت ما تعرفنيش. يعني خديت قهوتك. عرفني بروحك ترى عرفني بروحك. قهوة بدينار. عرفني بروحك شكون؟ نعرفك بروحي. اسال عليا تو يقولوا لك انا شكون. بالله السلام عليكم، هذا شكون؟ هكا ما عرفك حد. هاي بالله نعمل انا تو. هاي يا بابا يا بابا المهم اسال عليا لهنا، اسال عليا في حومتي. يا بابا يقولوا لك شكون. يعطيني حق تاكسي نمشي نحوم. نعطيك دماغ تو نكسر لك وجهك. يمشي دماغ ترى، اعطيني دماغ ترى. يا بابا قول له يعيشك يا بابا يزي. تيح لي تيح لي. الله يتنكسر لك. يا بابا قول له اش قولك بالله، اش قولك فيه bandit. ايش تعمل بجاه ربي يا بابا؟ بجاه ربي خليق. تجرب ترى. يا بابا يا بابا يا بابا شو المنظر شو كيفاش؟ والله ما وسع باله مع بنته. تي نفخه تو نفخه. وين غادي ترى؟ ما شفتش غادي وين؟ وين غادي؟ وين؟ تعرف وين؟ يا بابا بالله تخيل انا هذا كان نعرس انا وياه. تخيل والله نعيشوا في سعادة وهناء. انا محرصه انا وياه والله نعيشوا في سعادة وهناء. هبط ايديك يا بابا والله راكبين على بعض. تجبد في يدها مسكينه، تجبد في يدها خايفة منك. هبط ايديك انت يا بابا. باهي باش نقول لك حاجة. والله كان ما جيت في قهوة تو يا بابا باش نقول لك حاجة يا بابا، يا بابا باش نقول لك حاجة. ما تغشش مني. ما تتغشش مني بابا. وعدني ساعة ما تغشش مني. وعدني باهي اللي انت ماكش باش تتغشش مني. يا بنتي الدم طلع لي. بالله وعدني اللي انت وماكش باش تتغشش من الفرح. باش نتغشش منك انا، باش نهزك للدار نوريك لما ناكلك بالطريقة. باهي اسمع. باهي الفرا يحب يهبط على دارنا الليلة. اسمعني، الفرا يحب يهبط على دارنا الليلة. مش يخطب، مش يخطب. نهبط له ربعه. مش يهبط، مش يخطب. يحب يهبط، يحب يهبط. اي يخطب، يحب يهبط لدارنا معناها. والله صار لي برشا من نقمر فيها الدار والطفله، فهمت؟ يقمر في الدفله والدار. يقمر في الدار والطفله. للدار شنو؟ اجي للدار تشوف شنو نعمل لك. كانك راجل تقول اعمل لي مكرونه مالا راني جيت. يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا، الذهب نتاع امي مازال في بلاصته في الدار. عرفت لما نشويك ونبدا ندور. يا بابا يا بابا، الذهب نتاع امي مازال في بلاصته في الدار. يا بابا الذهب نتاع امي مازال في بلاصته في الدار. تسرع الذهب بالويه انت تسيب. يا بابا يا بابا يا بابا، تسرع الذهب نتاع امك الوية. يا بابا هاني نقول لك في الحقيقة. 10 ملايين مبروك عليك، 10 ملايين، 10 دقائق مبروك. ما في الا باش يسرق لك الذهب نتاعك. 10 ملايين مبروك يا بابا. 10 ملايين، 10 ملايين شكون باش يعطيهم لك؟ 10 ملايين فلوس متيشه هي، اخرج عليا. 10 ملايين يا بابا. وانت شبيك؟ شنو شبيك؟ شنو شبيك؟ 10 ملايين راهو. 10 ملايين شنو؟ شفت انت حسرت؟ شفت انت حسرت؟ يا بابا يا بابا، وين طلعني؟ وين طلعني؟ ريتك قدر واحدة نهزك. والله باش نعطيك 10 ملايين والله باش نعطيك 10 ملايين. نفدكم معاك، نصوروا في ال caméra cachée. اسمعني اسمعني، نصوروا في ال caméra cachée. 10 ملايين على خاطر قعدت 10 دقائق ما وقفش من الكرسي. حاج وسع بالك، نصوروا في ال caméra cachée. بنتك كانت تسمع في كل كلمة نقولوها لها باش هي تعاود. نفدلكوا معناها ما فماش منه ذا الكل. وسع بالك. ليه لكن ما تصورونيش يا خويا. لا صورناك. ليه يا خويا ما تصورنيش؟ انت شاورتني بس صورني. شاورتك لحظة. لا ما شاورتنيش. باهي لحظة نفسر لك، هي ما هي استدعتك مش نحن. حاول الصادق وامين يهدي والد متشاركتنا وفسروا له اللي ما هي الا caméra cachée واللي بنته ربحت 10 ملايين. أدلكو انت مبروك عليك. الله يخليك عايشك. يعطيك الصحة. الفرا امورك واضحة. نحن طلع حديد بالرسمي. وسع بالك وسع بالك، يعطيك الصحة. كيفاش نجمت تتحمل معناتها 10 دقائق؟ عايشك يا بابا عايشك. لو كان وقفت من الكرسي كانت تخسر الفلوس بنتي. مو خاطر انا ما نجمش نخلي بنتي مع واحد فران كيما هذا. فهمتني؟ نتحملوا مسؤوليتنا بالطبيعة قدام الكاميرا، نوافقوا انها تتعدى الحلقة دي ولا لا؟ ما تسالش، مش متغش. لا مانيش متغش. وانت بالطبيعة عندك 10 ملايين. ثم بنيه صحيحه تو ولا؟ لا ما ثماش. دقيقة مليون يا تحفونه ويا تحفون. انت هي ولا هو ولا شكون؟ بتهبدنيش يا حبي تعرفني مجنون. يا عندك ساعة en attente في التليفون. شيكي بيكا شيكي بوكو شيكي بيكي ديكي ديكي، أنت اليوم لست صديقي. فيقي فيقي.